بالمدرسة. عذراء، انا غزل تريدك. يلا انا حروح للمدرسة، تأخرت. بس لا صار شي غزل. ها لا، عمي الدشداشة مالتي، خل اروح اجيبها حتى اوديها. هلا، شلونك؟ شخبارك؟ شنو الغيبة هاي؟ يا عمري، شلونك؟ شلونك؟ زينة؟ شخبارك؟ واخيرا كملت يلا خياطة. مشتاقتك ما تجي. يما، شلونك بالدراسة يوم؟ ان شاء الله حبيبتي. اي يما، اي يما، هسه اسوي لكم اكل تدلل. اليوم انا من مات رجلي اللي هسه انا تبهدلت، واخوي ما عافني، اخوي بظهري مساندني، زام ظهره، هو كل شيء وياي، ما عافني لحظة واحدة. عذراء، خلينا نطلع برا نحكي انا، شلون حارة هنا. يلا. يلا، ماشي. تعال، تعال. تعال. شكو؟ انا.